السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في زاوية منسية من حارة الظلام، كان الخياط بركة يصارع الفقر بإبرة صدئة وقلبا من ذهب. دقت الباب طفلة يتيمة تدعى آيسل، ترتجف من البرد وتستر جسدها بخرق بالية لا تقي حرورا ولا بردا. نظر إليها بركة ولم ير فقرا، بل رأى ابنة لم تلدها له الأيام، فقرر أن يهبها أثمن ما يملك. أخرج قطعة من الحرير الملكي الأزرق كان يدخرها ليوم ضيقه، وبدأ يقصها لصناعة فستان العيد لليتيمة. بالمجان صنع لها أجمل فستان في المدينة، فضحكت آيسل للمرة الأولى منذ سنوات، ورحلت وهي تعده برد الجميل. مرت 15 عاما، كبرت آيسل في الغياب، وأصبح بركة شيخا وحيدا يطارده الدائنون والجوع. في ليلة عاصفة جلس بركة ينتظر النهاية. لم يبق في بيته كسرة خبز واحدة، والبرد ينهش عظامه. فجأة توقفت عربة ذهبية مهيبة أمام دكانه، وانشق صمت الليل بقرع طبول الحرس السلطاني. خرجت منها سيدة تفوح منها رائحة المسك، تلبس التاج وتجر خلفها أثوابا من حرير. هي نورهان ملكة البلاد. فتحت العيون الزرقاء المتعبة أبوابها بذهول ليرى أمام عينه آيسل اليتيمة، وقد عادت لتفي بالوعد القديم. أخرجت الملكة نورهان من جعبتها قطعة ممزقة من حرير أزرق قديم، وقالت بصوت يرتجف: هل تذكر هذا الفستان يا عم بركة؟ سقط بركة على ركبتيه والدموع تغسل لحيته البيضاء. أدرك أن بذرته التي زرعها في قلب اليتيمة أينعت ملكا وجاها. لكن الوزير زوران كان يراقب المشهد من خلفها بحقد. لم يطق رؤية ملكته تنحني لخياط عجوز تفوح منه رائحة الفقر. أمرت الملكة حراسها بحمل صناديق الذهب، وأفرغتها تحت أقدام بركة قائلة: اليوم نشتري لك القصر الذي تستحقه. خرج بركة من زقاقه الضيق لأول مرة، محمولا في عربة لا يركبها إلا السلاطين، متوجها إلى حياة لم يحلم بها قط. في القصر كان السلطان غياث ينتظر. تعجب من إصرار ابنته على جلب خياط بسيط ليكون مستشارا لثياب القصر. همس الوزير زوران في أذن السلطان محرضا: هذا الخياط يخفي سرا، لا أحد يعطي حريره للفقراء دون مقابل خفي. رغم الثراء شعر بركة بضيق الصدر، فجدران القصر الباردة لم تكن تشبه دفء ورشته القديمة رغم بساطتها. أمر الوزير بوضع الحارس عساف أمام باب جناح بركة بحجة حمايته، لكن الحقيقة كانت أنه سجن في قفص من ذهب. أدركت نورهان أن رد الجميل قد يتحول إلى نقمة، وأن المؤامرات في القصر بدأت تنسج خيوطها حول عنق منقذها. تسلل الوزير زوران إلى القبو القصر المظلم، يبحث في الدفاتر القديمة عن أي ثغرة يكسر بها هيبة الخياط أمام الملكة. كان بركة يسير في حدائق القصر كالغريب، يراقبه الحارس عساف كظله، يمنعه من الحديث مع أي شخص أو الخروج من البوابة. احتدم النقاش بين الملكة ووالدها السلطان، الذي بدأ يصدق أكاذيب الوزير بأن الخياط ليس إلا ساحرا سحر قلب ابنته. قرر الوزير التخلص من بركة نهائيا، فجهز سما زعافا ليضعه في شراب الخياط قبل مأدبة القصر الكبرى. حانت ساعة المأدبة. جلس بركة على طاولة الملوك، والعيون كلها تترقب سقوطه في فخ الوزير المنصوب. تقدم زوران بابتسامة صفراء، وقدم الكأس المسمومة لبركة قائلا: اشرب نخب كرم الملكة يا صانع العجائب. رفع بركة الكأس، لكنه لمح في انعكاس السائل وجه الوزير المرتبك، فتوقف فجأة وساد صمت قاتل في القاعة. سكب بركة الشراب على قطعة حرير بيضاء، فاحترقت في الحال وتحولت لسواد، فانكشفت المؤامرة أمام أعين الجميع. استشاط السلطان غياث غضبا، واستل سيفه مهددا الوزير الخائن الذي سقط مرتعدا يطلب العفو والرحمة. أمر السلطان بالقبض على زوران ليلقى مصيره في نفس القبو الذي نسج فيه مؤامراته، وعاد الحق لأصحابه. تقدم السلطان غياث من بركة بخطى واثقة، ووضع وسام الشجاعة على صدره، معتذرا عن سوء الظن الذي طاله. لم ينبهر بركة بلمعان الذهب، بل نظر إلى يديه الخشنتين، وشعر بحنين جارف لمقصه القديم ورائحة القماش في ورشته.
اصطحبته نورهان إلى ركن هادئ وأخرجت صندوقا خشبيا قديما وقالت: هذا هو السر الذي جعلني أبحث عنك طوال هذه السنين. داخل الصندوق كان هناك كستبان فضي منقوش عليه شعار غريب، كان ملكا لعائلة آيسل قبل أن تصبح يتيمة مشردة. اتسعت عينا بركة بالصدمة، فقد تذكر هذا الشعار جيدا، إنه شعار الكهف المهجور الذي كان يزوره السلطان سرا. أشار بركة إلى الجبال البعيدة وقال: هناك في قلب الكهف تكمن حقيقة أهلك يا جلالة الملكة، حقيقة أراد البعض دفنها للأبد. قررت الملكة الخروج في رحلة سرية مع بركة، تخفت في عباءة سوداء لكي لا يتعرف عليها أحد من جواسيس الوزير. شقا طريقهما وسط الغابات الضبابية، حيث كانت الأشجار تتراقص كالأشباح تحذرهم من الاقتراب من سر الكهف. وصلا أخيرا إلى فوهة كهف العبيد القديم، حيث كانت التماثيل الحجرية الضخمة تحرس مدخلا لم يطأه بشر منذ دهر. داخل الكهف كانت الجدران تنطق بأسماء الخدم والعبيد المنسيين، وهناك وجدت نورهان اسما جعل قلبها يتوقف عن الخفقان. وجدت نورهان اسما محفورا بعمق: خياط الكهف الأعظم، وتحته رسم صغير لنفس الكستبان الفضي الذي تحمله. ضغط بركة على رافعة حجرية مخفية، فانفتحت بوابة سرية لم تفتح منذ يوم اختفاء والد آيسل الحقيقي. خلف البوابة كانت هناك ورشة خياطة أسطورية، آلاتها من العاج وخيوطها من ذهب، لكن الغبار كفنها لسنوات طويلة. أمسكت الملكة بفستان لم يكتمل، مصنوع من خيوط الذهب الخالص، كان والدها يحيكه لها قبل أن يغدر به الطامعون. فجأة حاصرتهم مجموعة من الحرس الأسود، يقودهم ملثم غامض صرخ: أسرار هذا الكهف لا تخرج معه أحياء. استعاد بركة قوة شبابه ورمى بالشعلة نحو المهاجمين ليحمي الملكة بجسده الضخم في معركة لم تكن في الحسبان. دارت رحى معركة طاحنة، كان فيها الخياط العجوز يقاتل بضراوة الأسود مدافعا عن اليتيمة التي أصبحت ملكة. نزع القائد لثامه، وكانت الصدمة: إنه الوزير زوران الذي ظن الجميع أنه في السجن، لكنه فر لينهي عمله القديم. وجدت نورهانا مخرجا سريا وسحبت بركة خلفها، بينما بدأت جدران الكهف بالانهيار فوق رؤوس الخونة. خرج من قلب الجبل أحياء، بينما دفن الكهف أسراره وأعداءه تحت أطنان من الصخور، لكن الحقيقة كانت قد خرجت للنور. عادت الملكة نورهان إلى القصر كالإعصار، حاملة في يدها فستان الذهب، الدليل الذي لا يقبل الشك على غدر السنين. ارتحج كيان السلطان غياث عند رؤية الفستان، فقد كان يعلم أن هذا الحرير لا يحيكه إلا رجل واحد، الرجل الذي ظن أنه تخلص منه. تقدم بركة وأشار إلى صورة قديمة معلقة، وقال بصوت هز أركان القاعة: والدك كان الملك الحقيقي، وأنت من وضعته في ذلك الكهف. ساد هرج ومرج بين الحرس، وبدأت ملامح الحقيقة تظهر على وجوه الجميع، بينما وقف السلطان عاجزا عن الدفاع عن نفسه. خلعت نورهان تاجها ووضعته على العرش بمرارة، قائلة: لا أريد ملكا بني على دماء والدي، أريد فقط العدالة. انهار السلطان غياث باكيا، معترفا بأنه سمح للوزير زوران بإقناعه بنفي أخيه ليستولي هو على الحكم. غادرت نورهان ومعها بركة أسوار القصر الظالم، تاركين وراءهم ألقابا زائفة بحثا عن حياة جديدة يسودها الصدق. عادا إلى ورشة الخياطة القديمة ليجد أهل الحارة في انتظارهما، فقد وصلت أخبار شجاعتهما إلى كل أذن. فتح بركة دكانه من جديد، وعادت أيسل لترتدي ملابس البسطاء، مدركة أن السعادة ليست في التيجان بل في القلوب النقية. بدأ بركة يعلمها أصول المهنة، حياكة الأمل غرزة بغرزة، ليكون دكانهما مأوى لكل يتيم ومحتاج في المدينة. بنى بركة بماله القليل ورشة ضخمة سماها مدرسة الإبرة الذهبية، ليعلم أطفال الفقراء مهنة تقيهم ذل السؤال. كانت نورهان تجلس بين اليتيمات، تعلمهن أن الكرامة تصنع باليد، وأن أجمل الأثواب هي التي تحيكها عزة النفس.
في زوايا السوق المظلمة كان الوزير زوران يراقبهم كأفعى جريحة، يخطط لحرق الحلم الذي بناه الخياط واليتيمة. تسلل زوران في ليلة غاب قمرها حاملا قارورة زيت وشعلة نار، عازما على تحويل مدرسة الأمل إلى رماد. لكن الحارس عساف الذي تاب وترك خدمة السلطان الظالم كان هناك بالمرصاد، فقبض على يد الخائن قبل فوات الأوان. خرج بركة على صوت الجلبة ونظر إلى الوزير الساقط وقال: النار التي أردت إشعالها أحرقت قلبك قبل أن تصل إلى خشبنا. اجتمع أهل المدينة ليس للمطالبة بدمه، بل لطردهم من أرضهم، ليبقى تائها في الفيافي يحمل عار خيانته للأبد. مع شروق شمس جديدة وقفت نورهان بجانب بركة يرقبان مدينة بدأت تتنفس الحرية بعيدا عن أشباح الماضي. تحولت المدرسة إلى خلية نحل، وأصبح قماش الفقراء الذي يصنعه بركة هو الثوب الذي يفتخر به الغني قبل المحتاج. جلس بركة في كرسيه القديم مرتاح البال، فقد أتم مهمته وحول حياة اليتيمة من بؤس الشوارع إلى عظمة القلوب. عادت الروح إلى حارة الظلام التي تبدل اسمها إلى حارة النور، وأصبحت نافورتها القديمة تروي حكاية الخياط الذي هزم اليأس. شعر بركة أن رحلته لم تنتهي بعد، ففي كل مدينة أيس الأخرى تنتظر يدا تمتد إليها لتغير قدرها. ودعته نورهان بدموع لم تكن دموع حزن، بل كانت دموع امتنان لرجل صنع لها من الحرير درعا يحميها من قسوة الحياة. حمل بركة مقصه وإبرته ورحل في صمت، تاركا وراءه قصرا لم يسكنه وذكرا لا يمحوه الزمان. مرت السنون وأصبحت قصة الخياط واليتيمة فصلا في كتب التاريخ تدرس للأجيال معنى الوفاء والعدل. وفي قرية بعيدة وجد طفل صغير إبرة ذهبية في الطين. كانت تلك هي الشرارة التي ستفتح بابا جديدا للأمن. انتشرت مدرسة بركة في كل البقاع، وأصبح الفقر مجرد ذكرا عابرا في بلاد تعلمت أن العمل هو تاج الملوك الحقيقي. جلست أيسل تحكي لأحفادها كيف قلب الخياط حياتها من فقر مدقع إلى ثراء القلوب، وكيف أن المعروف لا يضيع أبدا. بقي الفستان الأزرق شاهدا على أن بالمجان يمكن أن تصنع معجزة، وأن ما تخرجه من يدك بالحب يعود إليك أضعافا. وهكذا انتهت حكاية الخياط واليتيمة، لتبدأ في قلوبنا حكاية جديدة عنوانها: اصنع المعروف وارميه في بحر النسيان، سيعود إليك يوما ما كطوفان من النور. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.